Dear friends, once again I would love to welcome you into our YouTube channel for teaching English, introduced by Tamer Halaika. Today's topic is a little bit different, which is we're going to talk about the prepositions of movement. أصدقائي الأعزاء، بعد أن تحدثنا في الدروس السابقة عن حروف الجر الزمنية وحروف الجر المكانية، في هذا الدرس سوف نتحدث عن حروف الجر الحركية Prepositions of Movement. لنبدأ أولا بتعريف المقصود بحروف الجر المكانية. Prepositions of movement or direction are used to show movement from one place to another. These prepositions are most often used with verbs of motion and are found after the verb. إذن المقصود بهذا التعريف أن حروف الجر المكانية أو الاتجاهات تستخدم لإظهار الحركة من مكان إلى مكان آخر. حروف الجر هذه تستخدم عادة مع أفعال الحركة، وعادة ما توجد أو عادة ما يمكن إيجادها بعد الفعل. والآن نأتي إلى ذكر قائمة من هذه الحروف، معانيها وذكر بعض الأمثلة التوضيحية عليها. لنبدأ بحرف الجر الأول to. حرف الجر to والذي يعني إلى. The preposition to is used to indicate a destination or direction. حرف الجر to يستخدم للإشارة إلى مسافة أو اتجاه. أوكي؟ خلينا نأخذ أمثلة عليها، أمثلة توضيحية. The boys go to school in groups. The boys go to school in groups. يذهب الأولاد إلى المدرسة في مجموعات. إذن أين يذهب الأولاد؟ إلى المدرسة. To school. إذن هذا حرف جر إجا بعد الفعل، لذلك اسمه حرف جر حركي. أوكي؟ مثال آخر. He got out of the bed and walked to the window. He got out of the bed and walked to the window. نهض عن الفراش ومشى إلى النافذة. أوكي؟ إذن بعد النهوض عن الفراش مشى، وهو الفعل، فعل المشي، ذهب أو مشى إلى النافذة. أوكي؟ The preposition to is sometimes used to indicate a specific position, especially if a person or object is facing something. عادة ما يستخدم حرف الجر to للإشارة إلى موقع محدد، خصيصا أو خاصة إذا ما كان هذا الشخص أو الشيء مواجه لشيء آخر. مثال توضيحي على ذلك: The physics lab is down the hall to your right. The physics lab is down the hall to your right. مختبر الفيزياء أسفل الردهة، أوكي، على يمينك. إذا بتلاحظوا هون إنه نحن أعطينا موقع direction. أوكي، أين هو المختبر؟ المختبر في أسفل الردهة على يمينك. مثال آخر. She turned her back to the audience. She turned her back to the audience. أدارت ظهرها للجمهور أو للحاضرين. إذن لمن أدارت ظهرها؟ للحاضرين، وهنا الفعل turned back. أوكي؟ نأتي إلى towards. towards يمكن أن تستخدم toward فقط، أو يمكن أن نستخدم towards، لكن المعنى هو نفسه والاستخدام هو نفسه. الفرق الوحيد بين toward و towards أنه toward تستخدم أكثر
في أمريكا وكندا، لكن الشائع في بريطانيا المملكة المتحدة هي towards. أوكي، هذا هو الفرق الوحيد. The preposition towards is used to say that someone or something moves, looks, faces in the direction of someone or something. المقصود هنا أن حرف الجر toward يستخدم عندما نريد قول أن شخص أو شيء ما يتحرك، ينظر، يواجه في اتجاه شخص أو شيء ما. أمثلة توضيحية على ذلك: She pushed her face towards him. She pushed her face towards him. دفعت بوجهها تجاهه. أوكي؟ أي لفت أو نظرت باتجاه ذلك الشخص بوجهها. أوكي؟ مثال آخر: She was carrying a suitcase and walking towards the office. She was carrying a suitcase and walking towards the office. كانت تحمل حقيبة وتمشي باتجاه المكتب. أوكي؟ towards the office، باتجاه المكتب، أي أنها ذاهبة إلى المكتب. through. The preposition through is used when we talk about movement from one side to another, but in something such as long grass or a forest. المقصود هنا أن حرف الجر through والذي يعني خلال، من خلال، أوكي، يستخدم عندما نريد التحدث عن حركة من اتجاه ما إلى اتجاه آخر، لكن هون في عندنا شرط: خلال something يعني شيء ما. المقصود هنا أمثلة على ذلك: long grass عشب طويل أو غابة. إذن لا يمكن استخدام through مع الأماكن التي لا يوجد بها شيء كالصحراء مثلا، لذلك نستخدمها مع الأماكن التي يتواجد بها شيء ما مثل عشب طويل عفوا، غابة أو أخشاب وما إلى ذلك. Examples: أمثلة على ذلك: David walked slowly through the woods. David walked slowly through the woods. مشى خال ديفيد ببطء خلال الأخشاب. أوكي؟ إذن في عنا مجموعة من الأخشاب وديفيد كان يمشي ببطء من خلالها. مثال آخر: The Charles River flows through Boston. The Charles River flows through Boston. نهر تشارلز يتدفق من خلال بوسطن. بوسطن هي مدينة في أمريكا. إذن through أتت بمعنى من خلال، أو حتى يمكن اعتبارها عبر هذه المدينة. في ملاحظة مهمة حابب أذكرها بخصوص حرف الجر هذا: through لا تكون بشكل مستقيم. عندما تستخدم through فذلك يعني أن المسير أو المشي يكون بطريق متعرج بين أشياء، من خلال أشياء، أي أنه ليس بخط مستقيم. into حرف الجر into is used to talk about the movement that enters a space, usually with a verb that expresses movement. إذن حرف الجر into يستخدم للحديث عن حركة أو عن يعني تعبير عن حركة معينة عندما تدخل في مكان معين. عادة يستخدم مع فعل للتعبير عن حركة. مثال على ذلك: Don't put new wine into old bottles. Don't put new wine into old bottles. المقصود بهذا المثال
لا تضع النبيذ الجديد في العلب القديمة. أوكي؟ فإذا أنت راح توضع شيء داخل شيء ما، لذلك نستخدم into. مثال آخر: He looked straight into her eyes. He looked straight into her eyes بمعنى نظر مباشرة إلى أعينها أو في أعينها. أوكي؟ Into her eyes. Over. Over. The preposition over refers to movement at a higher level than something else. It also can be used when talking about movement across a surface. حرف الجر over والذي يأتي بمعنى من فوق يعود على الحركة في مستوى عال عن الشيء الآخر. عادة ما يستخدم عند الحديث عن حركة عبر سطح معين، وسوف نأتي إلى مثال لتوضيح ذلك. المثال الأول: He jumped over the wall. He jumped over the wall. قفز فوق الحائط أو من فوق الحائط. قفز من فوق الحائط. أوكي. مثال آخر: A beautiful white bird flew over the lake. A beautiful white bird flew over the lake. طائر أبيض جميل حلق فوق البحيرة. هون أصدقائي يأتي معنى across a surface، عبر سطح. إذن هذا الطائر الأبيض الجميل حلق على سطح البحيرة. أوكي؟ over the lake، على سطح البحيرة أو فوق البحيرة ولكن على مستوى خلينا نحكي منخفض. Over also functions as a preposition expressing position. It often has a similar meaning to the preposition above. إذن حرف الجر over يعمل أيضا للتعبير عن موقع. أوكي؟ عادة ما يستخدم أو عادة ما يشابه في المعنى حرف الجر above، فوق. نأتي على مثال توضيحي: He lived in a flat above، أو يمكن استخدام over the shop. He lived in a flat over the shop. عاش في شقة أعلى المتجر أو فوق المتجر. إذا الشقة التي عاش فيها فوق المتجر. أوكي؟ فإذا هون over إجت تقريبا بنفس معنى above، فوق. Across. The preposition across is used when talking about movement from one side of something to the other which has sides or limits, such as a city, road, or river. إذن حرف الجر across والذي يأتي بمعنى عبر يستخدم للحديث عن حركة من اتجاه أو من جانب شيء ما إلى خلينا نحكي جوانب أخرى ولكن محدودة. بمعنى أنه السيتي لها حدود، اللي هي المدينة لها حدود، الطريق له حدود، حتى النهر له حدود. فإذا الانتقال من جانب إلى جانب آخر ضمن حدود. Okay? It's also used to when something touches or stretches from one side to another. تستخدم أيضا عند ملامسة أو امتداد من جانب إلى جانب آخر. شيء يمتد من جانب إلى جانب آخر، فعندها نستخدم across. أمثلة توضيحية: The boys swam across the lake. The boys swam across the lake. سبح الأولاد عبر البحيرة. أوكي؟ بمعنى أنه
قطع الأولاد البحيرة سباحة. قطع الأولاد البحيرة سباحة من الطرف الأول إلى الطرف الآخر، لذلك استخدمنا across. The truck skidded sideways across the road. The truck skidded sideways across the road. skidded here بمعنى انزلقت أو انحرفت بشدة. والمعنى هذه الجملة أن العربة انزلقت بانحراف بشكل منحرف عبر الشارع، أي من طرف الشارع الأول إلى طرفه الآخر انزلقت تلك العربة أو الشاحنة. أوكي؟ along والتي تأتي بمعنى على طول، على طول. وهنا يتضح الفرق الذي سوف أوضحه بين along و through. بين along و through حكينا إنه through لا تكون بخط مستقيم بل بشكل متعرج، لكن along تعني بخط مستقيم، وهو الفرق بين along و through. The preposition along is used to show movement of something in a line that follows the side of something long. إذن حرف الجر along والذي يعني على طول يستخدم لإظهار حركة شيء معين في خط مستقيم كما ذكرت، والذي يتبع خلينا نحكي جانب شيء ما طويل. أمثلة توضيحية على ذلك: We went for a walk along the beach at twilight. We went for a walk along the beach at twilight. ذهبنا في نزهة على طول الشاطئ عند اللي هي الشفق اللي هي عند احمرار الشمس أثناء الغروب. هاي الفترة التي يكون فيها منظر الغروب جميل جدا. أوكي؟ فإذا ذهبنا في نزهة أو ذهبنا لنتمشى على طول الشاطئ. أوكي؟ فإذا خط مستقيم. مثال آخر: They rode along narrow country lands. They rode along narrow country lands. لقد قادوا بمعنى أنهم كانوا يقودون العربة along على طول حارات البلد الضيقة. حارات البلد الضيقة. إذن قادوا على طول حارات البلد الضيقة. فإذا قادوا تلك السيارة بخط مستقيم وعبروا حارات البلد بلد معينة. From. The preposition from is used to show the place where someone or something starts. From والتي تأتي بمعنى من. حرف الجر من يستخدم لإظهار المكان الذي بدأ منه شخص أو شيء ما. مثال على ذلك: What time does the flight from Amsterdam arrive? What time does the flight from Amsterdam arrive? ما الوقت الذي ستصل فيه الرحلة من أمستردام؟ أوكي؟ أو الطائرة من أمستردام. نأتي الآن للحديث عن حرف الجر around والذي يأتي بمعنى حول. The preposition around refers to the movement in circles or in the vicinity of something. المقصود هنا أن حرف الجر around يعود على الحركة في دوائر أو بشكل مستدير، أو أنه خلينا نحكي المناطق المجاورة لشيء ما. مثال توضيحي: Her hair whipped around her face in the wind. Her hair whipped around her face in the wind. ضرب شعرها حول وجهها في الرياح. إذن هبت الرياح فالتف شعرها حول وجهها. يا لهذا الجمال. On to
حرف الجر onto. The preposition onto is used to talk about movement to a position on a surface, usually with a verb that expresses movement. حرف الجر onto والذي يأتي بمعنى على يستخدم للحديث عن الحركة لموقع على سطح ما. أوكي؟ عادة ما يأتي مع فعل يستخدم للتعبير عن حركة. مثال توضيحي: I slipped as I stepped onto the platform. I slipped as I stepped onto the platform. لقد انزلقت حالما خطوت على الصفيحة أو على المنصة. إذن بمجرد أن خطوت على المنصة انزلقت. فإذا بتلاحظوا أصدقائي لازم أن يكون أو لابد أن يكون مصاحب لحرف الجر onto فعل. أوكي؟ step onto. إذن انزلقت وأنا أخطو على المنصة. up والتي تأتي بمعنى على ولكن مع ملامسة، وهذا الفرق بين up و over. لا يوجد ملامسة، لكن up هناك ملامسة. The preposition up refers to a higher position or movement to a higher position. إذن حرف الجر up يعبر عن حركة أو خلينا نحكي موقع أعلى لشيء عالي. مثال على ذلك، سوف أوضح هذه الفكرة من خلال هذا المثال. She doesn't like riding her bike up these hills. She doesn't like riding her bike up these hills. إذا بتلاحظوا أصدقائي، خليني بالأول أحكي معنى هذا المثال. لا تحب قيادة دراجتها فوق هذه التلال أو على هذه التلال. أوكي، هلا hills هي أصلا مكان مرتفع، a higher position. إذن hills هي مكان مرتفع، فإحنا بنستخدم up عند الحركة على مكان مرتفع. أوكي. down. The preposition down indicates the movement to a lower position. حرف الجر down والذي يعني أسفل يشير إلى الحركة إلى مستوى أو موقع منخفض. مثال على ذلك: It's easier to run down the hill than go up. It's easier to run down the hill than go up. من الأسهل أن تركض في أسفل التلة من الصعود إلى الأعلى. إذن down تستخدم عند الحديث عن شيء يكون في مكان منخفض جدا. down the hill أسفل التلة. أوكي. وإلى هنا أصدقائي نكون قد وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى أن يكون مفيدا وقد نال إعجابكم. أرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم كافة الفيديوهات القادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.